وصلت انت للمعلومات هذه اصلا؟ الان نتكلم عن الريسول، عن الرساله اللي يرسلها الكلاينت وعن الرد اللي يستقبله السيرفر. اذا قد وصلت لمرحله انك تعرف هذه البيانات خلاص ما تحتاج تعرف حاجه ثانيه، لانك بتعرف ال HTML كونتنت. هذه البيانات ما اعتقدش. ريكوست، التفاصيل تبع الريكوست ممكن يعطي لك البيانات انه في ريكوست. هذا الريكوست الان بتجي له بتعود للكلاينت اللي هذا الريكوست بيعود للكلاينت. الريسبونس قصدك هذا الريسبونس ايوه بيعود للكلاينت ولا لا؟ بالورشه بيفتحها كل الناس. عادة تتم عادة عمليات تشفير وعمليات قصص، يعني هذه البيانات ما بتوصلش بلين. يعني حتى إذا اعترضتها ممكن ما تلاقيهاش بالشكل هذا. وبعدين معك حاليا المستخدم HTTPS سكيور، عامل حساب للقصص هذه كلها. تشفير يرسلها مشفرة. طبعا هذا مثال على HTTP header user agent. هي هذه الايجنتس كان هذا طبعا في الريكوست كانت صح؟ user agent موزيلا 4 compatible MISE Windows NT 5.1. The purpose of this particular header is to supply the web server with information about the type of browser making the request. The server may use this information to return web pages that are specifically dedicated to the indicated browser. ليش يحب يعرف المعلومات هذه؟ عشان يعرف كيف الصيغة اللي بيرد فيها على المعلومات. يعني هذا الكلاينت يستخدم مايكروسوفت انترنت اكسبلورر 6. ما بيرجعلوش بيانات ما يفهمهاش الانترنت اكسبلورر. لازم يرجع له بنفس الصيغه. تمام؟ النظام تبعه ويندوز NT ما بيرجعلوش بيانات تخص مثلا نظام اللينكس. ما يفتهملوش ما يفهمهاش. هنا شرح طبعا تفصيلي عن الريكوست هيدرز اللي جبناها قبل شويه. اللي هي هذه الكونسيدرز. Accept enigma/enigma. This header indicates that the browser will accept all types of content. يعني accept any content. معناته text, images, video, audio، ايش ما كان. كل انواع الكونتنتس مقبوله. Accept language in GB. The browser prefers British English content. GB اختصار Great Britain. بريطانيا العظمى. Accept encoding gzip deflate. The browser can handle gzip or deflate compressed content. يعني البراوزر يدعم فقط ملفات من نوع gzip من نوع deflate. طبعا هذه البيانات ليش الكلاينت يرسلها مع الريكوست للسيرفر؟ عشان السيرفر يعمل حسابه وهو يرجع الطلب تبع الريكوست تبع الكلاينت انه تكون ملائمه، فهو يقول له انا افهم فقط بهذا الشكل. باللغه الانجليزيه افضل ان تكون بريطانيه. اي نوع من انواع الكونتنتس ما فيش عندي مشكله. اتعامل فقط مع الملفات المضغوطه بالجيزب والديفليت. Connection keep alive. The browser is requesting the use of persistent TCP connections. مستمره persistent ثابته. تمام؟ انه اتصال بيننا مستمر. HTTP 1.1 requires that the host name is supplied with every request. هذا الهوست وهذا النيم تبع السيرفر. يو تعز يونيفرستي دالت مثلا. هذا اسم الموقع او الهوست السيرفر الدومين تبع السيرفر. فال HTTP 1.1 بيستلزم انه الهوست نيم لازم يكون موجود في كل ريكوست. So the multiple domains can be hosted on a single IP address. لأنه ممكن يكون في عندي أكثر من دومين على نفس الاي بي ادرس، فلازم أحدد له أي دومين بالضبط محتاج. ممكن الاي بي ادرس نفسه يكون موجود عليه السيرفر تبع
تي يو ديل ممكن يكون على السيرفر برضه طلع عايز يونيفرستي في نفس الوقت. فانا لما اطلب من هذا الادرس احدد له الهوست بالضبط. ريفرال طبعا ريفرال هذه اوبشنال يعني مش موجوده ضمن الهيدر. This is supplied by the browser to indicate if the current request was the result of a link from another web page. هذا في حال كان عندنا ارتباط من صفحه الى صفحه. ريفرال يعني من وين الطلب جاي؟ من اي صفحه. اوكي؟ مثلا الطلب جاي من نفس الموقع هذا من الصفحه الجاليري اللي فيها الصور pictures. The server may use this information to gather usage statistics or to track which website have links to a page. علشان يقدر يعمل احصائيه انه ايش المواقع اللي عاملين ريفرنس، عاملين ارتباط من الموقع تبعنا. اوكي؟ منو اللي جالس يعمل لنا دعايه؟ User agent طبعا هو المتصفح. This identifies the browser is Internet Explorer version 6 running on Windows هنا طبعا NT not XP. بالنسبة للريسبونس هيدر محتويات تبعها طبعا مختلفة. كاش كنترول نو كاش there is no cache يعني انه ما فيش resources هذه لا يتم تخزينها. Content length 2748. This header contains the length in bytes of the resource. مثلا ممكن الريسورس هذه تكون GIF image وبالتالي لها حجم بالبايت او ممكن يكون نص عادي. Content type بيحدد لي image مثلا نوع image ونوع الايمج GIF فورمات. الديت معروف ايش هو الديت والتايم تبع السيرفر. Expires -1. The expires header specify when the content should be considered to be out of date. منتهي يعني ما لهاش معنى. The value -1 indicates that the content expires immediately. منتهي تماما مباشرة. ليش؟ لأنه أصلا ما عنديش هنا كاش. إنه بيحافظ عليها وبيحتفظ فيها. And would have to be requested before being displayed again. فلو احتاجنا إنه نطلبها مرة ثانية لازم نعمل إيش؟ ريكوست جديد. ليش؟ لأنه الفاليو تبعها -1. Right now, no cache. The browser may be connecting to the server via HTTP 1.0 proxies or cache that do not support the cache control header. طبعا هذا يتكلم عن كيف لما يتعامل مع النسخ السابقة. نتكلم عن النسخة 1.1. نتكلم إنه لو تعامل مع ال HTTP 1 النسخة الأقدم منه. سيرفر طبعا مايكروسوفت IIS 6. The web browser, the web server is an IIS 6 web browser من نوع يعني بيستخدم التقنيات IIS اللي هي إحدى الخدمات اللي يقدمها مايكروسوفت ويندوز سيرفر. ASP net version هنا رقم الفيرجن تبع ال ASP net web server is running ASP.NET الفيرجن الثاني 1.0. ال ASP طبعا ASP.NET هي احد اللغات المستخدمه في تصميم. Some web applications use custom headers to add comments or annotations to HTTP message. بعض المتصفحات يكون عندهم معلومات إضافية يتم إضافتها للهيدر تبع الرسالة. The convention is to prefix the header name with X to indicate that it is non-standard. أي حاجة قدامها X معناته non-standard إنه بالإمكان تتغير. زي هنا مثلا XSP.NET هذه مش ستاندرد ال ASP. ممكن تكون أي لغة ثانية مستخدمة. صح؟ وإن كمان شفنا X هنا X powered by ASP XASP version. هذول الثنتين معناها إنه X إشارة ال X قبلها إنه ليست ستاندرد. هذه اللغة ممكن تستخدم باللغات.
HTTP errors مش دائما الطلب اللي بنرسله ال HTTP ينجح، قد يفشل. اوكي، وبالتالي تعود لنا رسالة خطأ. رسالة الخطأ هذه في منها أنواع. An HTTP request can fail because of a network error. ممكن تكون مشكلة في الشبكة. Because of problems encountered while the request is executing the web server. ممكن الويب سيرفر نفسه تحصل فيه عطل مشكلة. If a network error occurs while transmitting a request message, error information is available from the underlying network component. مثلا من Windows sockets أو من web inputs. Examples للerroneous situations. بعض الأمثلة إنه متى ممكن يحصل خطأ. The host name اللي هو www.lec2part3.com could not be converted into IP address. لأنه DNS مهمته يحول الدومين نيم إلى IP address. نحن ما بنكتبش IP address، نكتب نحن عادة إيش؟ دومين نيم. لأنه مستحيل نحفظ IP addresses تبع مواقع الدنيا. مش منطقي. لذلك احنا بنكتب عادة ايش؟ اسم. طيب الاسم هذا ممكن ما يكونش له مقابل في الDNS. كتبنا الاسم غلط. تحصل عادة احيانا نكتب الاسم الموقع بشكل خاطئ زي الحرف ناقص حرف. فيروح يبحث في الDNS table ما يلاقيش له مقابل IP address. إذا could not be converted into an IP address, perhaps because an invalid host name was used or because no DNS lookup service is available. أو أحيانا خدمة DNS نفسها تكون غير متوفرة. السيرفر اللي بيشغل DNS ممكن يكون عليه ضغط وبالتالي ما يلبش الطلب. فممكن يقول لك غلط. لا. طيب. The browser could not connect to the web server. This may happen if the web server is not running or is listening on the wrong report. برضه من ضمن الأخطاء إن المتصفح تبعنا ما يقدرش يتصل بالسيرفر، والسبب قد يكون إنه السيرفر أصلاً واقف أو السيرفر يعمل listening على بورت غلط. The network connection may be broken while transmitting the request message. Perhaps because the physical network connection has been interrupted. مثلا network cable has been unplugged. ممكن تكون المشكلة هاردوير من النتورك نفسها مفصولة. تمام؟ بالتالي مش بإمكاننا ما عادوش بالإمكان إنه الطلب تبعنا يرتسم. الأكواد تبع الستاتس كودز أو الايرور كودز. HTTP status codes are returned in the status line. هذا الستاتس لاين اللي كان أول سطر. هذا سواء في الريكوست مسج أو في الريسبونس مسج. هذا الستاتس كود are returned in the status line of the HTTP message by web servers to describe if and how request was processed. طيب كنا معنا يتبدأ دائما برقم بعده XX. مثلا 1XX informational معناته هذه تجيب معلومات إضافية. 2XX successful. 3XX redirection تنقلك من صفحة إلى صفحة ومن موقع إلى موقع. 4XX client error. 5XX server error. بنرجع الآن نشوفها بالتفصيل. فقط أنا أوري الآن إنه الواحد يدل على إنه information 2 success وهكذا. هذه أنتم تشوفوها أكيد لما أحيانا واحد يدخل على النت بيطلع له 404 صح؟ هذه اللي عادة تطلع. وأحيانا 405. كل الإشكاليات طبعا لها علاقة بالسيرفر، لها علاقة بالكلاينت نفسه مش متصل بالنت، لها علاقة. الآن بتفهموا لما تشوفوها تفهموا إيش معناها. من فين جت؟ من اللي يرجعها؟ طيب ال 1XX اللي هي informational intermediate response and indicate that the server has received the request
but has not finished processing it. يعني استقبل الطلب تبعك لكن عاده لسه ما خلص. For example, IIS initially replies with 100 continue when it receives a post request and then with 200 OK once it has been processed. طبعا ما يردش القيمة 200 إلا إذا كان successful. إذا رد القيمة 100 مثلا إنه لسه مستمر في عملية البروسيسنج، لسه ما خلص. اوكي؟ طيب 2xx معناها successful used when the request has been successfully processed. Successful يعني تم الانتهاء منه بشكل ناجح. For example, the value 200 is used when the requested resource is being returned to the HTTP client in the body of the response message. إنه حصل نجح الطلب وتم إرسال الرد. تم إرسال الريسورس المطلوب. HTTP 1.1 200 معناته successful and return okay. More كويسة. 3xx code starting with a 3 أي كود يبدأ بثلاثة indicate that the request was processed تم عملته but the browser should get the resource from another location. لكن الريسورس مش موجود عنده. يعمل ايش؟ ريدايركشن. يحصل احيانا انه ندخل على موقع يقول لك انتظر سيتم توجيهك الى موقع اخر الى صفحه اخرى. اعاده التوجيه هذه هي الريدايركشن. اذا كانت 302 the requested resource has been temporarily moved and the browser should issue a request to the URL supplied in the location response header. 302 معناته انه تم نقله بشكل دائم او بشكل مؤقت temporarily. وبالتالي بيروح يجيبه من المكان المؤقت. احيانا بعض المواقع تعمل صيانه. وبالتالي اول ما تدخل على الموقع يعمل لك ريدايركشن على موقع ثاني. معناته انه الريسورسز تبعه انتقلت الى سيرفر اخر، الى موقع اخر. 304 the requested resource has not been modified and the browser should read from its local cache instead. هو مش موجود مباشرة على الهارد تبعه على وسيلة التخزين لكن بيجيبه من اللوكال كاش. The content length header will be 0 or absent because content is never returned with a 304 response. في الحالة هذه طبعا ما يعيدش الكونتنت زي ما يعيده في حالة ال 200 يرجع الكونتنت تبع الطلب لكن هنا ما يرجعش الكونتنت فقط بيقول لك انه هذا موجود او مش موجود يبحث عنه ضمن اللوكال كاش تبعه. 400 و 4xx client error غلط في الكلاينت المشكله في الكلاينت. The server returns these codes when there is a problem with the client's request. الكلاينت نفسه في الطلب تبعه في خطأ في مشكله. 401 طبعا ضمن ال 4xx xx معناته مهما كان الرقم. إذا كانت 401 anonymous clients are not authorized to view the requested content and must provide authentication information. بعض المواقع احيانا في شيء تحمل ملف يطلب منك يوزر نيم باسورد. اذا ما دخلتش يوزر نيم باسورد يرجع لك الخطا 401. انت غير مخول لك الوصول الى هذه الصفحه. You are not authorized to view this page. 404 the requested resource does not exist on the server. انت طلبت الريسورس هذا من المكان الخطا مش موجود على السيرفر. 404 هذا الكلام اللي دائما يرجع لنا. طبعا هذا يحصل احيانا لما يكون في ملف تم رفعه على سيرفر معين وبعد فتره راح انتهى. نيجي نحاول نعمل له داونلود او تحميل يطلع ال 404 انه الريكوستد ريسورس انتهى ما عادش موجود. 415 unsupported media type. The server will not accept the request because the media type is not supported. يعني انت جيت تدور على فيديو احنا ما عندناش الا تكست بس. تدور على صور احنا ما عندناش الا فيديو بس مثلا.
the not supported